السلام عليكم. معاكم النهارده ان شاء الله حلقه جديده هنتكلم فيها عن المفتاح العربيه وايه اللي جوه المفتاح ده. يلا بينا نبدا الحلقه. اول حاجه المفتاح ده حابب اعرفك عليه ان فيه 3 شفرات. اول شفره شفره السلاح اللي هي زي اي مفتاح، زي مفتاح الشقه، مفتاح البيت، مفتاح اي حاجه. شفره السلاح دي مفروض ان العربيه بتاعتك مش اي سلاح يعرف يفتحها. دي اول شفره في المفتاح. تاني شفره في المفتاح اللي هي شفره الفتح والقفل بتاع المفتاح. طبعا الكلام اللي انا بقوله ده على اي عربيه، مش لازم عربيه معينه. اي عربيه ليها شفره الاون والاوف بتاعتها، والشفره برضو بتاعت الاون والاوف مش زي اي شفره لاي عربيه تانية. تالت شفره معانا اللي هي الايموبلايزر. الايموبلايزر ده برضه هو اللي بيدور العربيه، هو اللي بيسمح لان العربيه تدور، بس ملوش دعوه بالفتح والقفل بتاع البيبان. ده حاجه وده حاجه. يبقى عندنا 3 شفرات. اول شفره شفره السلاح، تاني شفره شفره الاون والاوف بتاع الفتح وقفل البيبان، تالت شفره شفره الايموبلايزر. اول واحده اللي هي شفره السلاح طبعا كلنا عارفينها.